يسألونك عن الشهر الحرام يسألونك عن الشهر الحرام عن الشهر الحرام عن الشهر الحرام قتال فيه قتال فيه قل قتال فيه كبير قتال فيه قليل فيه كبير فيه كبير قل قتال فيه كبير قتال فيه قليل وصد عن سبيل الله وصد عن سبيل الله لله وصد عن سبيل الله وصد عن سبيل الله وكفر به وكفر به وكفر به وكفر به والمسجد الحرام والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله عند الله أكبر عند الله أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما
قل فيهما إثم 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 كثير كثير إثم كثير إثم كثير ومنافع ومنافع للناس للناس وإثمهما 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 أكبر أكبر من نفعهما من نفعهما عهما ويسألونك ويسألونك ماذا ينفقون ماذا ينفقون قل العفو قل العفو كذلك كذلك يبين الله يبين الله لكم الآيات لكم الآيات لعلكم تتفكرون تتفكرون لعلكم تتفكرون لعلكم تتفكرون